أنا لست 552 اللي كان عايش في غوانتنامو، أنا اليوم فايز محمد الكندري. راح أقول لكم الحقيقة اللي أنا عشتها في غوانتنامو خلال 14 سنة. في مرة من المرات كنت أتكلم مع أحد الجنود في السيارة المصفحة، وهم يعني ناقليني إلى التحقيق أو المحامي، ما أذكر الآن تحديداً. فتحاورت معاه على موضوع الدين وأثره في المعنويات والنفسيات والتفاؤل والإيجابية في الحياة. فقال لي: أنا مستغرب منكم أنتوا، يعني في مثل هذه الظروف عشتوا هني سنين، أنا 3 أيام لو تخليني في هذه الزنزانة ممكن أجن. قال لي: هل تعلم أن هناك أكثر من 15 جندي أمريكي انتحر في هذه الجزيرة؟ صدمني صراحة في هذا الكلام. قلت له: ليش؟ شنو السبب يعني؟ قال لي: بسبب الضغوط النفسية. أنت ما تدري لما إحنا نمارس هذه الأخطاء اللي أنا أعتقدها أخطاء وجرائم مخالفة للإنسانية، لما نرجع لا تظن أن إحنا نرجع فرحانين، ترى نعيش في حالة تأنيب ضمير، وأحيانا تأتينا كوابيس في الليل. كثير من الجنود أصبح يتعاطى الحبوب النفسية بسبب هذا الجو الكئيب اللي موجود في غوانتنامو. قال لي: صدقني أنتوا تعيشون حالة أفضل منا كجنود، أنتوا قاعد أشوفكم تفرحون وتضحكون مع بعضكم مع كل الظروف القاسية والتعذيب اللي قاعد يمارس ضدكم. فكانوا يأخذوني إلى التحقيق يعني كل 3 أيام، كل 4 أيام. جت فترة علي كانوا يأخذوني كل يوم من الساعة 9 بالليل إلى اليوم الثاني على كرسي حديدي، غرفة باردة جدا صقيع، يعني المكيف يتعمدون يخلونه بارد جدا، يعني كنت أرتجف من البرد. كانت يدي ورجلي مقيدة، وكانوا أحيانا يضعوني بالوضعية الجنينية، يعني يدي أنا جالس على الأرض ويدي مقيدة برجلي، فأكون بوضعية الجنين في بطن أمه. أحيانا يجعلونك على هذه الوضعية 12 ساعة، أحيانا 24 ساعة، أحيانا 36 ساعة. تقريبا في فترة بسيطة أخذوني أكثر من 400 تحقيق، CIA، الFBI، NSA، استخبارات الجيش. كان الأمريكان في هذا الوقت يعني يمارسون أنواع متعددة ومتنوعة من الضغط البدني والنفسي قبل التحقيق. يريد المعتقل أن يصل إلى غرفة التحقيق منهار، فكانوا يمارسون عليه عدة طرق، منها ما يعانيه يوميا مع الجنود، استفزازات الجنود وقوات الشغب، منها الحرمان من النوم، منها الطعام السيء، وكذلك كان هناك نوع إهانة. ولعل بعض الصور خرجت. كان الجنود وقتها يضعون أيديهم على رأس المعتقل ويجعلونه ينظر إلى الأسفل، نوع من الإهانة، يعني انظر إلى الأسفل. هذه كانت طريقة تقييد المعتقلين ونقلهم من عنبر إلى عنبر أو من معسكر إلى معسكر في بغرام وفي قندهار وفي السنين الأولى من غوانتنامو. بهذه الطريقة المؤلمة كان يتم نقل الأسرى من مكان إلى مكان. هناك مسألة جديرة بالذكر. أول ما وصلت غوانتنامو كنت أمام مفترق طريق. هل أصبر إخواني الأسرى اللي قاعد أشوفهم يعانون ويعذبون في التحقيق ويتألمون وهم بحاجة في مثل هذه الأوضاع الصعبة إلى تصبير، أو إني أتقوقع على نفسي؟ ولي عذري. وجدت بعد تأمل، وحقيقة كان صراع نفسي شديد، وجدت أن ما لي أي خيار إلا أني أمارس دوري كإنسان تعلم الشرع ويبلغ الناس هذا الشرع ويصبرهم
بغض النظر عن أي تبعات كان من الممكن بل من المؤكد أن راح تصيبني. وهم يمكن كانوا ينظرون أن هذا الشخص كان يعمل حلقات، يقول لهم دروس دينية، مستغل في راية، بس هذا ما يعيب هذا الرجل. أنا في رأي الشخص هذا ما يعيب هذا الرجل. دائما لما أذكر فايز، وكنت طبعا هو شخص كان معروف في سجن، في بين السجناء والآخرين، كنت دائما أسمع عنه لما أخذوني الأمريكان إلى سجن باغرام وبعد ذلك إلى غوانتنامو. دائما أسمع عنه أنه يصبر الناس، يشجع الناس، يعلم الناس من علوم الإسلامية. فهو كان شخص معروف بين الناس وشخص بارز يعني بين السجناء، لا شك في ذلك. يعني كانوا بعض إخواني في الأسر كذلك كانوا ينصحوني جزاهم الله خير. كان بعضهم يقول لي فايز ليش أنت تعرض نفسك لهالموقف؟ يعني لا تقول دروس، يعني خلك في حالك ولما تخرج إن شاء الله. أسأل الله سبحانه وتعالى أنه يفرج عنك وعن الجميع. أنا بالنسبة لي كنت أرى أن ما أستطيع أني أفعل هذا الشيء، ما أستطيع أني أكتم علم أنا درسته في مثل هذه المواقف الصعبة اللي كنت أرى أخواني يعذبون. إذا أنا تخاذلت وانسحبت وفررت في مثل هذه المواقف، إذن ما هي أهمية القرآن وما هي أهمية العلم الشرعي؟ لا تظهر أهمية العلم الشرعي والقرآن إلا في مثل هذه المواقف. أنا كنت أعتبر هذا يعني سكوتي عن في مثل هذه المواقف، أنا كنت أعتبره نكوص وخذلان كبير. أنا أرى أن فايز صاحب فكر، بنى هذا الفكر على خبرات متراكمة، ولكن ما يميز هذا الشخص أنه حتى لو أنت اختلفت معاه ما يحقد عليك أو أنه يعمل لك بلوك، وهذه ميزة في هذا الرجل. فايز يحرص على نقطة، لابد أن أنت تحترم وجهة نظري أيضا. أنا أسمع وجهة نظرك، لكن الجانب الآخر لابد أنه يحترم وجهة نظري. وأعتقد أن هذا الأمر يمكن سوى له مشاكل شوية هناك عند الأمريكان، ولكن يبغى شخص نفس ما قلت في البداية صاحب علم شرعي، لديه قارئ جيد ذكي. كانت التحقيقات كلها تدور حول هذه النقطة: لماذا ذهبت إلى أفغانستان؟ فكنت أجاوبهم بكل وضوح إن ما الذي يمنعني من الذهاب إلى بلد مسلم كان يعاني؟ ما المانع؟ قلت لهم هذا من الظلم، بلد كبير جدا مساحته أكثر من 650 كيلومتر، يعني أكبر من بريطانيا التي مساحتها 240 كيلومتر، مساحتها أكبر من فرنسا اللي هي 640 كيلومتر، تختزلها بمجموعة معينة أو تنظيم معين أو حكومة معينة. فايز وإن كنت ما أتحدث معه، بس أعرف من كلام الوالد الله يرحمه وأبو فوزي هم على اتصال أكثر مني. فايز كان فاقد الثقة بأن هذا النظام الذي جاء به مغلول اليدين ويعني مدمر وتعرض إلى أبشع أنواع التعذيب والتنكيل، أن هذا النظام ما راح يطلع. قلت له طيب المتهم بريء حتى تثبت إدانته، لكن عندكم المتهم مدان حتى تثبت براءته، وأنتم كسرتم كل القواعد والمعايير العالمية العادلة. قال لي أنت هنا ليس لك أي حقوق، لهذا السبب جئنا بك إلى هذه الجزيرة في آخر العالم، أنت لا تنطبق عليك القوانين الأمريكية. قلت لكني إنسان، ولا يوجد هناك قطعة أرض تسلب هذه القطعة كرامة الإنسان أو تسلب حقه في أن يكون إنسانا له حقوقه. فكان الحوار بيني وبين المحققين يدور حول هذه النقطة، فأحيانا أشعر بالحرقة والألم عندما يتم اتهامي والتعامل معي بهذه الطريقة. فكنت أقول لا، المفروض أن تتبدل الكراسي بيني وبينك. قال لي ماذا تقصد؟
قلت المفروض أن نحقق نحن معكم، نحقق معكم على جرائمكم تجاه البشرية. منذ نشأة الولايات المتحدة الأمريكية أكبر جريمة في التاريخ البشري أنتم من قمتم بها. خلال 150 سنة فقط قتل أكثر من 112 هندي أحمر، قتل 112 مليون. أي جريمة أعظم من هذه الجريمة؟ قتلتم الرجال والنساء والأطفال من الهنود الحمر. أي بشر أنتم؟ أي نوع من أنواع القلوب تحملونها بين صدوركم؟ فكانوا يتضايقون من هذا الكلام، فقال لي هذا تاريخ قديم ونحن أولاد اليوم، يعني كما نقول نحن. قلت له لا، غير صحيح، لأنكم تفتخرون بجورج كلارك، هذا الذي كان يستمتع بتعذيب الهنود الحمر وقتلهم والتمثيل بالجثث وسلخ فروات الرأس، وكنتم تجعلونه رمزا وطنيا. أندريه جاكسون الذي كان يتلذذ بسلخ فروات الرأس والتمثيل بالجثث أصبح رئيس الولايات المتحدة الأمريكية. وضعتم صورته على عملة فئة $20. من ضمن الامور اللي انا كنت دائما اختلف مع فايز، وكنت احرص دائما اني خلال مقابلاتي معه في غوانتنامو ان لا يعمل مقارنات. يعني الجواب على قد السؤال. يعني من ضمن الامور اللي انا اعتقد ان الامريكان مسكوها على فايز بالدرجه الاولى. في احد الجلسات المحاكمه لما سالوه شنو رايك بالاشخاص الذين يقومون بقطع رؤوس الأسرى. طبعا اللي في هذه الفترة كانت هناك عمليات تنظيم القاعدة وداعش في العراق. فكان المفروض انه في رأيي الشخصي كان المفروض ان فايز انه يقول انا غير موافق على هذا الامر وهذا ليس من الاسلام، وفعلا هذا ليس من الاسلام. ولكن هذا الرجل عمل مقارنة. قد يمكن في ناس تتفق معه انه قال عملية قطع الرؤوس عمل ارهابي، نفس ما صواريخ كروز وتوماهوك لما تطيح على ناس مدنية تقتلهم هم هذا عمل ارهابي. وصلت الى مكان التحقيق، ولأول مرة في غوانتنامو ولآخر مرة رأيت وفد أمني من الواضح أنهم يهود، لأنه عندهم لحى والشعور من الزلف، ويلبسون الطواقي الصغيرة القلنسوة الصغيرة هذه على الرأس، وكانوا يلبسون مدني لأول مرة، لأن كان وقتها في بداية الأيام، أنا أتذكر في 2002. فأدخلوني إلى غرفة التحقيق، توقعت أن هؤلاء هم الذين سيحققون معي، لكن الواقع لا، ليسوا هم. دخل علي مع مترجم، دخل علي شخص كبير في السن، عمره فوق 60 سنة، أبيض الشوارب، أبيض الشعر، طويل، جسمه جيد. قال لي أنا عندي أسئلة أريدك تجاوبني عليها. قلت له على أي أساس؟ من أنت؟ قال أنا دكتور في التاريخ لكني متعاقد مع CIA. أنا أتكلم من الناحية الفكرية فقط. أنا جئت إلى غوانتنامو لأقابل أشخاص أقل من أصابع اليدين. كان وقتها عدد معتقلي غوانتنامو في بداية الأيام تقريبا 500. ما رأيك بإقامة الدولتين، دولة فلسطينية ودولة إسرائيلية؟ فأنا مباشرة من السؤال تذكرت الوفد الأمني اليهودي الذي رأيته قبل قليل، فعلمت أنهم جروب، يعني فريق. فقلت له على أي أساس تسألني هذا السؤال؟ أنا لست معتقل لأنكم تريدون إقامة دولتين، أنا هنا معتقل لقضية معينة، ناقشني على هذه القضية. أنا إنسان اتهمت ظلما وزورا وأنا أطالب بمحاكمة عادلة، فكلمني بقضيتي فقط. قال لي لا، أنتم بالنسبة لنا هنا نعتبركم سامبل، عينة، نفهم هذا الفكر الذي هو في الخارج، الجماعات الإسلامية على اختلاف تنوعها وعلى اختلاف عملها
وعلى اختلاف أفكارها وتوجهاتها. مو مهم عندي، لكن أنا أريد أعرف، لأن أنت تمثل شريحة، هذا يمثل شريحة، إحنا نريد نفهمكم. فما رأيك بإقامة الدولتين؟ قلت له رجاء لا تسألني خارج الموضوع. Now, the government promises us that if they can get the military commission system, which is an inherently unfair system, if they can get the benefit, they can prosecute up to 40 people. Now, I don't believe they're going to prosecute 40 people, but 40 people out of 779. But the tragedy is not even there. The tragedy, the real tragedy, is that 46 human beings, 46 men, are going to be held for the rest of their lives in indefinite detention without the opportunity to ever be able to step foot into a courtroom and to prove their innocence. كان همنا انه عندما يعني كان واضح انه فوزي هو اكثر ترجيحا للخروج قبل فايز. يعني فايز كان ما عنده ثقة في ان هذا النظام القمعي البائس اللي هو عانى منه طوال هذه السنين انه هم راح يفرجون عنه، لانه هو شاف الحقيقة كاملة وبالتالي يعرف درجة القهر والتعذيب والحرمان اللي تعرض لها، فما كان عنده ثقة. يعني لذلك كان يمكن يتصرف بشكل مختلف عن فوزي، وكنا احنا متوقعين من خلال المعطيات هذا ان فوزي ارجح راح، وهذا اللي حصل. يعني فكان همنا طبعا انه خروج فوزي ينجح علشان اهميته في خروج فايز، وكذلك في خروج البقية، لأن أنا بالنسبة لي كل اللي موجودين هناك الذين لم يحصلوا على محاكمة عادلة على الأقل لازم توفر لهم محاكمة عادلة. فقال لي الولايات المتحدة الأمريكية لأنها هي الأفضل في العالم هي التي يجب أن تقود هذا العالم، تقوده إلى الحرية وتقوده لتحقيق القيم الإنسانية. نحن نعتقد أنه يجب على البشرية جميعا تحقيق هذا المبدأ، مبدأ القيم الإنسانية والعدالة والحرية. يجب علينا جميعا أن نتحد. أنا الآن أرى ماذا تفعله اليد الأمريكية بالمعتقلين، وأرى بوضوح تمثال الحرية ماذا يصنع في داخل الزنازين الانفرادية في غوانتنامو. فهذا الأمر لا ينطلي عليه، قد ينطلي على الآخرين لكن لا ينطلي علينا نحن في داخل هذا المعتقل. فقلت لا نعطي قصة. ونحن في سجن قندهار وكنا في خيام، وهذه الخيام مفتوحة يعني أزالوا الأروقة، فقط السقف الخارجي من الخيمة، الغطاء الخارجي، والجوانب كلها مفتوحة من الناحية الأمنية، وهي مجموعة خيام متفرقة وكل خيمة حولها أسلاك شائكة. فبينما أنا كنت أمشي كثير يعني في اليوم مع شدة الحر، كنت أمشي أدور حول الخيمة ممكن 11 ساعة في اليوم، يعني لا أتوقف إلا فقط للصلاة ومراجعتي القرآن، كل شيء وأنا أمشي. يعني حتى أن أحيانا كنت أمنع من المشي يعني لأن كنت أمشي كثير حول الخيمة. فوأنا أمشي سبحان الله رأينا قطعة معدنية تلمع تحت أشعة الشمس. كان وقت يعني شيء غريب، لأن الأمريكان قبل أن ينشئوا هذه الخيام أزالوا كل القطع المعدنية سبحان الله من الناحية الأمنية. فعندما رأيت هذه القطعة أخذناها، كان عليها الغبار لكن كانت فعلا مثيرة للفضول، فمسحناها وإذا عليها منجل وشاكوش. كانت هذه هي ميدالية لجندي روسي كان موجود في نفس المكان، لأن المكان المعتقل في قندهار هو قريب من مطار قندهار. نفس هذا المكان كان فيه 60,000 جندي روسي أيام الحرب الروسية الأفغانية في الثمانينات، والجنود الروس انسحبوا وقتل الكثير منهم. فلعلها هذه كانت هي ما تبقى من جندي روسي بائس قتل في هذا المكان، ولم يبقى من جسده إلا هذه القطعة المعدنية التي يعني تشير إلى وجود هذا الجندي في يوم ما في هذه الأرض. فكنت سبحان الله أتأمل القطعة وأنا مبهور، يعني بعد 20 سنة تقريبا
ولا زالت هذه القطعة موجودة. فجلست أتأملها، وكأن الله سبحانه وتعالى يقول: الذي قهر المجرمين بالأمس سيقهرهم اليوم. ظلمة قتلوا الأبرياء وقتلوا من أجل صراع بينهم وبين آخرين. الذي عانى من هذا الصراع هم أبرياء ليس لهم ناقة ولا جمل. فرآني جندي أمريكي فصرخ علي: hey come here. فأنا جئت. قال لي: ما الذي بيدك؟ قلت له: قطعة معدنية. قال: ما هذه؟ قلت له: انظر، هذه كانت ميدالية، واضح أنها ميدالية لجندي روسي كان موجود في هذا المكان، وهذا هو ما تبقى من هذا الجندي الروسي. تمنيت أن الجندي يفهم، لكنه لم يفهم. أخذ ينظر إلى القطعة المعدنية وابتسم ووضعها في جيبه فرحا مسرورا، لأنه حصل على ذكرى قيمة من هذا المكان. قلت للمحقق، قلت: الجندي لم يفهم، ورئيسكم أيضا لم يفهم، وأعتقد أنكم لن تفهموا إلا بعد فوات الأوان. فقال لي وهو غضب، وقد كان طوال فترة التحقيق يحاول السيطرة على أعصابه، قال لي باللغة الإنجليزية وبهذه الطريقة تماما وكأني أراه الآن وهو يقولها لي. قال لي: You will be here for a long, long, long time. فأنا ابتسمت. قلت: But I don't believe that the United States will maintain its power within this long, long, long time. قد أتاك بالعيون الدامعات في الليالي الساجيات. قد أتاك روعة الجمال، هيبة الجلال، أن يراك من دعاك. جاءت البشرى إليه بالعطايا في يديه. جاءت البشرى إليه بالعطايا في يديه. من دعاك نظرة النعيم، منحة الكريم، أن يراك